ابو عاطل هيك خلاني، ابو عاطل خلاني هيك نحس. والله لو ما باب رزقي، والله انا ما مت ايدي لبنادم. وروح ابوي وروح ابوي اللي ما شايفته بعيني، اللي مات وانا عمري 3 سنين وما حسيت بحنية الاب، وروح ابوي ما مت ايدي لبنادم. افتح لايفات واسوي اعلانات بس انا ما مت ايدي لبنادم، على مود ما يقولوا علي انا انسان مو زين. وكل هذا ما حد يغزر بعينه، كل هذا ما يقولون ارجوان ما مسوي شيء غلط. والله اسوي ترندات على مود باب رزقي، والله اسوي ترندات. اخ يا رب، مش حكي بعد. والله تعبت، والله تعبت، والله تعبت، والله تعبت. يا الله، شو اسوي؟ اخ يا ربي، بعد انت تشوف يا ربي.